أهلا بيكم. سؤال حير كتير من العلماء والباحثين وحتى الناس العاديين: هل يمكن السفر عبر الزمن؟ وهل يوجد بوابات يمكن العبور منها إلى عوالم أخرى لها خصائص فيزيائية ومخلوقات بتعيش فيها تختلف عن عالمنا؟ أكيد كتير منكم هيقول ده خيال ومش حقيقي، مع إن القرآن الكريم يوجد به آيات وقصص لأنبياء تخطوا الزمن وسافروا فيه، زي ما شرحت في فيديو الخضر أو العبد الصالح مع النبي موسى عليه السلام. طيب في الوقت الحاضر هتصدقوا لو قلتلكم إن وفد روسي مكون من 25 سائح اختفى بالكامل بالقرب من أقدم بوابة نجمية موجودة في مصر؟ تابعونا للنهاية عشان تعرفوا إيه الحكاية، وبسم الله نبدأ. في البداية لازم نعرف معنى البوابات النجمية، وهي على شكل فجوة أو منفذ بتسمح بالعبور والانتقال من البعد أو العالم اللي عايشين فيه إلى أبعاد وعوالم أخرى موجودة على الأرض أو في الكون، واسمها العوالم المتوازية. وبتسمح كمان بالانتقال عبر الزمن بسرعة الضوء، وأحيانا أعلى من سرعة الضوء زي الانتقال الآني بالظبط، وشرحت الكلام ده في أكتر من فيديو، هتلاقوا اللينكات في صندوق الوصف. إيه حكاية الأبعاد والعوالم المتوازية دي؟ كل الرسالات السماوية اتفقت على إن الأرض اللي عايشين عليها مقسمة إلى 7 أراضي أو عوالم أو أبعاد، كلها اسم واحد. والسماء أيضا مقسمة إلى 7 سماوات أو عوالم أو أبعاد، وهي الملأ الأعلى، عوالم الملائكة العليا. وقد يحدث تداخل بين العوالم الأرضية فينتج ما يسمى بالأبعاد المتوازية. فمثلا الجن والشياطين بيقدروا يتنقلوا بين عالمهم اللي موجود في 7 أرض أسفل سافلين بالجحيم، وعالمنا أو بعدنا اللي احنا عايشين فيه بسبب طبيعة أجسامهم الطيفية الخفيفة، ولكن محرم عليهم الانتقال لأقطار أو عوالم الملأ الأعلى الموجود فيه الملائكة. وفي نوعين من البوابات موجودة على الأرض، منها المؤقت ومنها الدائم. البوابات المؤقتة بتظهر لمدة قصيرة جدا وتوقيت محدد بيحصل عند اصطفاف الأبعاد أو العوالم على خط واحد مستقيم. وطبعا أكتر ناس بتشتغل على فتح البوابات المؤقتة هم المنجمين والمشعوذين، علشان يتواصلوا مع الجن والشياطين الموجودين في العوالم والأبعاد الأخرى، وبيستخدموا علم الأرقام والتعويذ وعلم النجوم والفلك. أما السحرة والمتنورين عبدة الشيطان لوسيفر بيروحوا لأماكن معينة فيها طاقة سلبية عالية، وبيمارسوا طقوس وبيقولوا تعاويذ سرية بتخلي الشياطين يقدروا يدخلوا عالمنا البشري ويقدروا يتنقلوا فيه بحرية، ومش محتاجين يتلبسوا جسم إنسان. وده بيحصل كمان من خلال فتح الشاكرات اللي بتمثل بوابات موجودة في مراكز طاقة الجسم البشري. وعشان كده أنا بنصح كل واحد ما تحاولوش تفتحوا مراكز الشاكرات، لأن ناس كتير بتتكلم وبتعمل فيديوهات وتقول إن فتح شاكرات الجسم بتساعد على الاتصال بكائنات نورانية، ولكن الحقيقة أنت بتفتح شاكرات جسمك للسماح بدخول ونفاذ الشياطين. أما البوابات النجمية الدائمة على الأرض عددها كبير جدا، ويقال إن تم فتحها جميعا ما عدا عدد قليل، بالإضافة إلى شبكة كبيرة تحت الأرض بها ممرات وبتتصل ببعضها عن طريق البوابات النجمية الدائمة. ولذلك أصبحنا نرى الأطباق الطائرة والدوائر المضيئة في السماء، وظهور الشياطين وتأثيرها على البشر وتلبس بعضهم. وهنا نيجي لسؤال مهم جدا: هي البوابات النجمية الدائمة موجودة فين؟ في عالمنا البشري بوابات موجودة في القطب الشمالي والتبت، وكهوف تسيلي في الجزائر، ومثلث برمودا في المحيط الأطلنطي، ومثلث فرموزا في المحيط الهادي، وأهرامات الجيزة في مصر، وأسفل أقدام أبو الهول. وبوابة أخرى موجودة عند معبد أبيدوس في سوهاج بمصر، وبوابة فوق المسجد الأقصى، ودي اللي انتقل منها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في رحلة الإسراء والمعراج إلى السماوات السبعة، عالم الملأ الأعلى. وبوابة في العراق، وبوابة مائية في عدن. اللي بقوله ده مش خيال، واللي عايز يتأكد يبحث ويقرأ.
وأحب أفكركم لو لسه ما عملتوش لايك للفيديو اضغط لايك وسبسكرايب لو لسه ما اشتركتوش، لأن ده بيعوضني المجهود اللي بقدمه في كل فيديو. أشهر بوابة نجمية موجودة في مصر في منطقة أهرامات أبو صير في محافظة الجيزة شمال منطقة سقارة، واسم أبو صير معناه مقر الإله أوزوريس، والمنطقة دي بتضم مقابر ملوك الأسرة الخمسة ومعابد الشمس. معظم أهرامات أبو صير اتهدمت لأنها كانت مبنية بطوب اللبن ما عدا المعابد المبنية من الأحجار، والمكان ده فيه منصة مصنوعة من المرمر يقال أنها متصلة باهتزازات الأرض، وفوق المنصة بيتم فتح حواس أي شخص للتواصل والتوحد مع الطاقات الكونية المقدسة. واللي بيأكد الكلام ده علماء علم المصريات، قالوا إن منطقة أهرامات أبو صير كان فيها أقدم بوابة نجمية على سطح الأرض. والغريب إن كل اللي زار المنطقة دي بيقول إنهم بيحسوا بطاقة غريبة وذبذبات بتخرج من أجسامهم زي النبضات وشبيهة بنبضات دقات القلب، وناس تانية قالت إنهم شافوا ضوء أزرق بيخرج من نفس المكان. في فترة الثمانينات حصلت واقعة غريبة حقيقية عند أهرامات الجيزة، وهي اختفاء 25 سائح وسائحة من روسيا جاءوا إلى مصر بهدف الاتصال بالعالم الآخر. بعد ما حضروا عرض الصوت والضوء في الأهرامات اتسللوا إلى مقبرة اسمها مقبرة الزوار، وفجأة اختفوا كلهم، ولم تستطيع السلطات الأمنية العثور عليهم أو معرفة سر ما جرى لهم. ومع البحث والتحقيقات عثرت السلطات الأمنية في منطقة اختفائهم على كاميرا حديثة جدا ملك السائح قبل اختفائه، وكانت بتصور في نفس لحظة اختفائهم، وظهر فيها ضوء قوي في السماء، وكانوا بينظروا لأعلى ناحية الضوء وبيضحكوا بهستيريا وبيشاوروا بإيديهم. وفجأة وقف التصوير وانقطعت الصورة. محدش عرف في روسيا أو مصر إيه اللي حصل لهم، هل اخترقوا بوابة نجمية وصعدوا للسماء أو نزلوا إلى عوالم جوف الأرض. بعدها تم تأييد الواقعة ضمن القضايا المجهولة. خلينا أقول لكم إن مقبرة الزوار اللي اختفى عندها السياح الروس كان تم اكتشافها قبل وصولهم ب20 عام، وكان فيها هياكل عظمية لكائنات غير بشرية واكتشاف معادن غير موجودة على سطح الأرض. واستطاع الخبراء الروس اللي اكتشفوا المكان الأثري ده من إجراء تجارب على المعادن، وصنعوا منها أول مركبة صعدوا بيها إلى الفضاء. موضوع البوابات النجمية أو البعدية قديم جدا، وموجود في بعض الدول مواقع أثرية بيقولوا عليها إنها كانت بوابات للعبور إلى عوالم أخرى، زي مثلا في البيرو بوابة نجمية أو ستار جيت اسمها الباب إلى الآلهة، عبارة عن مجسم حجري محفور في جبال هايوماركا. والأسطورة بتقول إن البوابة كانت معبر للأبطال علشان ينضموا للآلهة في الحياة الأخرى، ثم يعودوا مرة أخرى مع الآلهة لرؤية العالم والشعب الذي تركوه. وفي القرن ال16 وصل مستكشفين أسبان للمنطقة دي عشان يستكشفوها وينهبوا الثروات الموجودة، وكان في راهب اسمه أمارو مارو شعر بالخطر على حياته منهم، وكان بيشتغل في معبد الأشعة السبعة، فأحضر مفتاح كان على شكل دائري ولونه ذهبي اسمه مفتاح أشعة الآلهة السبعة، استخدمه لفتح البوابة واختفى جواها بعد ظهور ضوء أزرق أثناء عبوره. الصورة اللي قدامنا مخطوطة اسمها نينورتا، وهي مخطوطة من الحضارة السومرية القديمة في العراق، وبيظهر فيها شخص بيرتدي ساعة عصرية يقال إنها هدية قدمت لهم من كائنات كانوا يأتون من البوابات النجمية، وإن الساعة واحدة من العلوم الخاصة بالزمن. حضارة السومريين كانت متطورة جدا وعندهم معرفة بعلم الفلك وحركات النجوم والكواكب، وهناك رأي آخر بيقول إنها مجرد أساور كانوا بيستخدموها للزينة. لو عجبتكم الحلقة شاركوها مع أصدقائكم وشرفونا بالاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، وشاركونا آرائكم في التعليقات.